مرحبا. إذا تكسب سيارة فيها محرك 1.6 HDI مهما القوة تاعو، ولاحظت كي تنوض الصباح فيه حس، فيه تقربيع، ومن بعد هو يسخن، هو هذاك الحس ينقص شوية. دركا نوري لكم منين. كما هذه فيها جوان كلاس راح نعاودو لهنا. راني امام لاكلاس اللي نحيناها. التقربيع ولا الحس يجي من هذو لي بوسوار، من هذو لي بوسوار اللي راهم ها رانا نوري فيهم هنايا. هذا هما هذه لي ميكانيسيان نون كاليفي ولا لي زابرونتي، باش تعرفوا شكون البوسوار اللي تالف. لضوا عليه هنايا هكذا شوف، لضوا عليه ولاحظوا هل يتحرك ولا لا. كما هذا يتحرك، لا شفتوه بلي يحبط شويه راهو تالف. دركا نزيدو نشوفوا هذا شو اللي بان لنا. شوفوا هذا ثاني هاو تالف. شوف كاش يحبط، كي نلضوا عليه يحبط ويتحرك، حتى الدماغ تاعو يتحرك في المكان بعد. شوف ويحبط. هذا راه تالف. هذا يعود يدير الحس قبل، خاطرش كي تنوضوا الزيت يطول باش يطلع ويعود يقربع. هو يتعبى زيت، هو يسكت بالنسبة نقولوا كبيرة. في بعض الأحيان نلاحظوا هذو الأصابع، هذو لي بيل هنايا كاين عندهم واحد لي بيل داخل، عندهم واحد لي بي مش مدورين، اقالي يقولوا له، شغل طراف كما هكذا، طراف قد هكذا، كما هذا قد هكذا، ودايرين مع هذا الحبه اللي راكم تشوفوها لهنايا. وكي يتلفوا هذا ثاني يعود يدير الحس، لازم تراقبوه. هذا ثاني يدير الحس، بس على عاد الحس كي بعد ما يسخن شويه المحرك ويسكت، راهم هذو لي بوسوار. وانا نصيحتي كي بدلوا كلش مع بعضات، ونحو الزيت القديم وبدلوا مصفات الزيت، وكنت تسيبوا ديروا لا 5 دوبل في 40 تاع نفطال، هاي مليحه بزاف. ومن بعد نوضوا المحرك تاعكم، امشوا به ايامات، ومن بعد تحبوا ترجعوا لا 10 ما فيها حتى مشكل، لاخاطرش الزيت لا 5 دوبل في 40 خفيفه وتطلع ثم تعبي هذو تعبي لي بوسوار، وما يزيدش المحرك تاعكم يعود يقربع. بس لا بدلتو من جديد ودرتو زيت ثقيله لا 10 ولا لا 15 ولا لا 20، الزيت ما يجي يطلع لهذو لي بوسوار يدير وقت. وهذاك الوقت هو المحرك اللي يدير فيه ليزور، اللي يدير فيه هذاك الاتلاف، خاطرش يوقع انفريكسيون. وهذا الاصابع يعود يخبط هنا كي المرطو، يعود يخبط لهنايا ويتلف هذا البوسوار. هذه هي الفيديو تاع اليوم. نقول لكم ما تنساوش اشتركوا في قناه يوتيوب حميد ميكانيك باش يجيكم كل جديد. السلام عليكم. Subscribe YouTube Hamid Mechanic.